حياكم الله يا احبتي المشاهدين الكرام، مشاهدينا ومتابعين نادي العراقي للرياضات الجوية. عدنا واياكم بتغطيه حصرية ومميزة لنقل لكم تفاصيل قفزة اليوم من النادي العراقي للرياضات الجوية مع ابطال القوات الخاصة العراقية. خليكم ويانا. ويا كبر اسمك منبع للحضارة، انت يحفظك رب ويسلمك. منبع للحضارة، انت يحفظك رب ويسلمك. هلا بولد العراق الحار، هلا بالنخوة والغيرة، اسود الرافدين انتو وطبعكم صعب تفسيره. هلا بولد العراق الحر، هلا بالنخوة والغيرة، اسود الرافدين انتو طبعكم صعب تفسيره، صعب تفسيره. اي منبع للحضارة ويسلمك، العراق ويا كبر اسمك، يحفظك ربي ويسلمك. تاريخك يهز الدنيا، تاريخك يهز الدنيا، العراق يا كبر. ويا لك وحدك تشهد بابل واشور والملك. المعنويات اليوم. المعنويات كلش عالية، 100 100. التمرين حلو، ان شاء الله نحقق يعني شيء جميل نسوي. المعنويات كلش عالية، 100 100. انت وما يخلص ابد خيرك، اسمك منطبع بينا، وطننا وما نحب غيرك. جنة يا عراق انت وما يخلص، انت وما يخلص ابد خيرك، ما يخلص ابد خيرك. منبع للحضارة انت، العراق ويا كبر، منبع للحضارة انت، يحفظك رب ويسلمك. منبع للحضارة انت، يحفظك رب ويسلمك. هلا بولد العراق الحار، هلا بالنخوة. انت راح تمشي مظلتك، اول ما تفتر تيجي تفوت، فتنزل هنا بالبداية احسن لك، احسن ما تخاطر وتنزل على الصبه. تمام؟ تمام. تعبر العمود وتفتر وتنزل. من تتوجه تريد تنزل تنزل ويا الكابتن يصيح لك full brake، تضرب full brake. صبحكم الله بالخير، صباح المحبة لكل الأصدقاء والمحبة. اليوم من أرض الصويرة، من مطار الصويرة، عندنا قفزة جديدة. احنا نادينا العراقي، النادي العراقي نادينا شبه متنوع من كل المحافظات. اليوم عندنا يوسف من الموصل. يوسف تعال حبيبي، هذا يوسف عندنا من الموصل، جاي من الموصل حتى ان شاء الله اليوم الى اول قفزه. ان شاء الله. يوسف ان شاء الله شلون هالمعنويات والله مالتك؟ full الحمد ان شاء الله تتم القفزة مالتك إن شاء الله. وتوصل بالسلامة. هاي عندنا هسه هاي الطائرة راح يطلع ال trip الاول، ان شاء الله مجهزين احنا لل trip الثاني ان شاء الله متحضرين. واليوم يوسف وياي. حبيبي والله. زين، واحنا ان شاء الله نقول الكل الهواة واللي يحب هذه الرياضة، sky dive العراق، رياضة القفز بالمظلات، اللي يحب واللي عنده شجاعة وطموح خليجي، خليه يحاول، خليه يكسر الخوف مالته، وان شاء الله التوفيق والسلامة للكل. تحياتنا، تحية وشكر خاص الى السيد مدير النادي اللواء يحيى رسول، والى الاستاذ المدرب كابتن محمد رمضان صاحب الجهد والتعب، والله يحفظه لنا ان شاء الله، والتوفيق للجميع. اسمك منطبع بينا، وطننا وما نحب غيره، انت وما يخلص ابد خيره. اسمك منطبع بينا، وطننا وما نحب غيره. جنة يا عراق انت وما يخلص ابد خيرك، ما يخلص ابد خيرك. الحمد لله، القفزة كانت رائعة. الارتفاع كان 1500. القفزة نسميها احنا hop and pop، يعني تفتح بال5 ثواني وتفتح. نزلنا بسلامات والحمد لله نجحت القفزة الاولى ويا جماعة القوات الخاصه، وان شاء الله راح نسوي بعد ممارسة ثانية ارتفاع 1500. شكرا، شكرا لك. والله الحمد لله والشكر، قفزه حلوه، trip الاول طبعا، وعندنا مبتدئين اثنين قافزين ان شاء الله جو بالساحة وقفزه ممتازة ان شاء الله. نشكر النادي العراقي لإتاحة هاي الفرصة لنا، واحنا أعضاء كنا متدربين وحاليا لاعبين منتمين للنادي العراقي للرياضات الجوية قيادة كابتن محمد وكل أعضاء الفريق، مستمتعين بهاي الرياضة، واحنا دائما نحب ننمي الرياضات الجوية بالعراق، وإن شاء الله نحو الأفضل ونقدم الأفضل لبلدنا ونرفع راس البلد. الحمد لله، كانت قفزة موفقة من قبل النادي العراقي للرياضات الجوية. يمي ممسوحة. المعنويات 100 100. براسي وزود تربيتي، كبر الكون شخصيتي، ايه بيت شيوخ يا بيتي. الحمد لله بسلامة الولد، الحمد لله وشكر، معنويات جيدة. أوجه رسالة أول شيء لفرسان السماء، أتقدم لهم من قيادة من وزارة الدفاع، قيادة طيران الجيش وكل العاملين معنا، ألف شكر والله يحفظهم إن شاء الله لدوام هذه الرياضة. يحجون الي الراي، هم شوية وانا هواي، انا الساطور من يكسر، انا الماخذ على دنياي. والله الحمد لله، معنويات زينة وقفزه كانت رائعه، والحمد لله على سلامه جميع الابطال. احلى قفزه اليوم، الريح حلوه، الجو حلوه، ارض الصويره، يعني مكان كلش نحبه، نتمتع هنا بالقفز ان شاء الله، وتحياتنا لك. تأمل بقفزة اليوم؟ ان شاء الله خير، واليوم الحمد لله والشكر عندنا متدربين قفزوا ونزلوا بسلامه. تأمل بقفزة اليوم؟ الحمد لله، اليوم حققنا نتائج قوية، وهي أنه الكل وصل لل target اللي هي نقطة الصفر، واحنا جايين نشتغل على ال zero. لحد اليوم حققنا درجات عالية، الحمد لله. موفقين كابتن. الله يوفقك. كابتن، شنو رايك بالانجاز اليوم لكل اللاعبين الموجودين؟ كل اللاعبين اليوم جيدين جدا، انجازهم كان رائع، الكل قريب والكل حط في الساحة وبصورة صحيحة، الحمد لله وشكر لله، ما عندنا أي تلكؤ وأي خطأ بالحط، الحمد لله. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. بس الزينة تشيله، ايه لحد ما اموت وفيله. حقيقة النادي العراقي للرياضات الجوية اليوم يضم عدد من القافزين من جميع المحافظات، اللي من نينوى، اللي موجود ويانا اليوم من العمارة جاي، اللي اليوم جاي ويانا من كربلاء المقدسة. حقيقة كثير من المحافظات اليوم يضم النادي العراقي للرياضات الجوية. اليوم المعنويات كلش عالية، وكنا مستعدين، والحمد لله كانت قفزة ميسرة. وكنا توفقنا بالحط، والمعنويات كلنا نتكلم بكل صراحة، يعني هم مدربين أكفاء وكل الجيدين. أنا واحد من الناس اللي دربني وخرجني هو كابتن محمد وكابتن حسين، أخذنا التوجيهات والمحاضرات النظرية والعملية والتوجيهات كلها من عندهم، والحمد لله والشكر. واقع كم محاضرة عملية وكم محاضرة؟ يعني ما يقارب احنا 4 اشهر او 5 اشهر احنا بس محاضرات نظريه، ومن بعدها اجينا بس مشاهده بدون قفز. من بعدها شافونا انه احنا جاهزين للقفز، يلا باشرنا بالقفز. يلا باشرتوا بالقفز، وان شاء الله اليوم نجحت القفزه. الحمد احنا لله. صورناكم. نجحت القفزه. وان شاء الله خير ومبارك بكم ان شاء الله. اشكرك. كل الشكر والتقدير للنادي العراقي بمدير اللواء يحيى رسول ومتابع التدريبي، وايضا نتمنى لهم التقدم والتمتع يعني بالمشاهده، وان شاء الله يعفسون عن قريب القوات الخاصه، وان شاء الله فد شيء جيد جاي نمتع بيه. شكرا جزيلا. تدلل. معنوياتك بعد كل قفزه تقفزها ان كانت باي مكان، مطار الصويره او بالنهروان؟ والله هي كل قفزه عندنا احنا القفزة الاولى تكون من حيث الانتباه والتجهيزات. والحفاظ على المسار بين اللاعبين. فكل قفزه لازم تكون عندك لها طعم خاص. اكيد. شكرا لك وربي يوفقك. الله يوفق الجميع ان شاء الله. والى هنا وصلنا لختام تقريرنا لهذا اليوم من النادي العراقي للرياضات الجوية. الشكر الموصول لكل القافزين ولكل الاخوة من القوات الخاصة العراقية. كان معكم محدثكم من مطار الصور والزراعي امير الربيعي، الى اللقاء.